أرحبوا وقد أرحبنا وكتبنا التاريخ. ها نحن في النصف النهائي، ذلك الجدار الذي استعصى منذ مونديال المكسيك. ها هم الأسود يزأرون بعزيمة الرجال، قد عبروا كندا ليتصيدوا مجموعة الشياطين الحمر وفرسان كرواتيا الأشاوس، وروضوا الثور الإسباني وأوقعوا في شراكهم بالذئب البرتغالي. ها نحن أيها الأنصار عبر أخبارنا الجالية نضرب موعدا في نصف الأدوار لنكتب أجمل حكاية وأعذب سمفونية رفقة وليد الركراكي صانع ملحمة قطر، ومن وضع الجميع في خطر، من اعتمد على الفرسان فكانوا أسودا في أي امتحان، يعشقون وطنهم المغرب ويبللون القميص بحب وعز وافتخار. ها هم الأنصار هنا بالقنيطرة وهناك في قطر، يستمتعون ويبدعون في التشجيع، ومن خلفهم الملايين في الخارج وهنا في أرض الوطن، يشعرون بفخر الانتماء ويحتفلون بعبور آمن له ما بعد بإذن الله. نحن اليوم رفقة أسود الأطلس نستعيد مجد الماضي لنكتب الحاضر بحروف من ماس وذهب وفضة. فهنيئا لنا بمنتخبنا وفخرا بكل السواعد التي أسعدت الوطن، سنحتفل. سعيدة اليوم بالمباراة ديال المنتخب المغربي ضد المنتخب البرتغالي، حيث كان الفوز وكانت المباراة جد رائعة وكانت متشوقة بزاف، والحمد لله كان الفوز وكان التأهل. مبروك على المغرب ومبروك علينا كاملين، وفرحونا المنتخب الوطني، فرحنا بزاف وكنا ناقصين هذه الفرحة هذه، وشكرا بزاف لكم وشكرا بزاف وعاش الملك. حنا فرحانين بزاف بهذا الفوز العظيم اللي داروا نسجوا المنتخب واحد بواحد، تنشكرهم واحد بواحد وتنشكروا المدرب على الجهود ديالو، وديما مغرب. السلام عليكم خويا، حنا المنتخب ديالنا فرحنا بزاف، ما كناش كننتظروا هذه النتيجة، ولكن الحمد لله بالدعوات ديال الوالدين ديالنا وبالدعوات الجمهور المغربي كامل فرحنا، وفرحه ما قدها فرحه. وكنشكروا السي الركراكي المجهودات اللي دار مع اللاعبين، وكنشكروا اللاعبين واحد بواحد بواحد على المجهودات اللي داروا على الراية الوطنية، والحمد لله فرحونا والنتيجة كانت راضية وهادشي اللي كنتمناو. احنا فرحانين بالمغرب بزاف بزاف بزاف، يعيش المغرب يعيش. حنا جد فرحانين بزاف من ربحناهم اليوم، وكنتمناو ناخذوا ان شاء الله الكاس ونبقاو ديما فرحانين حتى المونديال ان شاء الله. مغرب ديما مغرب. ايوا نبحنا انا سيدي مخيا رونالدو يوحد يا وقح، الحمد لله قنشين انا ان شاء الله نروح فينا، انا ربح فينا ان شاء الله يا رب العالمين. نحييو مغاربة داخل وخارج ارض الوطن، والحمد لله هذه الفرحة هذه فرحونا معاهم، وكان نسلموا على خوتنا المغاربة كاملين واحد واحد. وسي فرحانين بزاف بزاف بزاف، حماسية انا شي الصوت ما عنديش، ولكن تبحبحت بالغوات الغوات الغوات. كانت واحد الماتش واعر بزاف، ما كناش ماشي ما كنتصوروش، ولكن المغاربة لعبوا مزيان، لعبوا مزيان هذا العام هذا. الفرحة والله الا عرفتي خصني نبكي خصني نبكي فرحانة بزاف ما قدرتش نعبر على ديك الشيء. شوفوا الدنيا كيفاش عامله هنايا، شوفوا الاجواء، شوفوا المغاربة تبارك الله، مشيتي العالم كامل فرحان وكلشي فرحان.